حدثت هذه القصة في محافظة البحيرة في مصر عام 2020، حيث استيقظ أهل قرية علي في مركز كفر الدوار على حريق أحد المنازل، وكان المنزل مكون من 3 أدوار وقد اشتعل بالكامل، وكان يسكن في المنزل عائلة كاملة. فتجمع أهالي القرية ليرون إذا كان يوجد أحد من أهل البيت خارج البيت أو لا، وتم الاتصال على المطافي والشرطة، وبالفعل قاموا بإخماد النار وقد تفحم المنزل بالكامل. وعندما دخلوا المنزل وجدوا أن الأب والأم وأبنائهم وكذلك والدة الأب كلهم متفحمين، وكان عددهم كلهم 7 أشخاص. فأصبح أهل القرية كلهم يبكون، وظنوا في البداية أنه من الممكن أن يكون اشتعل المنزل وهم نائمين، لكن قد صدمهم تقرير الطب الشرعي حينما عرفوا أن الجثث بالفعل متفحمة، لكنها تعرضت للقتل قبل أن تتفحم بسبب النار. فيوجد شخص ما قام بقتل العائلة بأكملها بآلة حادة، ولكن من الذي تجرأ وقتل العائلة بالكامل مكونة من 7 أشخاص بآلة حادة؟ بدأت التحريات وقامت الشرطة بالبحث عن أي شخص له علاقة بالموضوع، فلم يتركوا أحد له علاقة من قريب أو من بعيد بهذه العائلة إلا وقاموا باعتقاله وإخضاعه للتحقيقات، لكنهم لم يتوصلوا لأي شيء. ولكن أحد أقارب صاحب المنزل الذي توفي في الحريق قام بإبلاغ رجال الأمن بمعلومة هامة للغاية، وكانت هذه المعلومة الخيط الأول الذي أوصلهم إلى المجرم. فقد قال لهم أن صاحب المنزل لديه بعض الغنم الذي كان يربيهم في الحظيرة أمام باب المنزل، ولا يملك أي شيء بالدنيا غير تلك الأغنام. قالوا حسنا أين هم؟ هل احترقوا أو سرقوا؟ قال لهم لا، يوجد شخص قد فتح الحظيرة وقام بأخذ الأغنام. فذهبوا وظلوا يبحثوا عن شخص له علاقة بسرقة الأغنام، وقاموا باعتقال مجموعة من أصحاب سيارات نقل الأغنام والجزارين والذين يملكون حظائر غنم مثله. وأثناء التحقيق معهم قال لهم أحد الأشخاص إذا كان الموضوع له علاقة بالجزارين والغنم فيوجد أحد الأشخاص سمعته سيئة وله سوابق بسرقة الأغنام، ويقوم بأخذهم ويذهب بهم إلى الإسكندرية ويبيعهم هناك. بالفعل قامت الشرطة بالبحث عنه، وتبين أنه غير موجود في القرية، ولكنهم حددوا مكانه وألقوا القبض عليه. وأثناء التحقيق معه تبين أنه توجد بعض الإصابات في يده ويضع عليها بعض الشاش. فقالوا له هل لك علاقة في قصة مقتل العائلة 7 أفراد؟ قال لهم لا أبدا، هذا الكلام غير صحيح، وأنا من المستحيل أن أفعل هذا. فقالوا له هذا الجرح الذي بيدك ما هو سببه؟ قال لهم لأنني أعمل جزار وجرحت يدي عن طريق الخطأ. قالوا له لكن يتبين أن هذا الجرح جديد وليس قديم. قال لهم نعم، قد جرحت منذ قريب. فقاموا بإرسال الأدلة الجنائية إلى المنزل ورفعوا جميع البصمات وآثار الدماء التي من الممكن أن يحصلوا عليها رغم أن البيت كان محترق. وبالفعل اكتشفوا وجود عينة دم لا تتبع لأي أحد من أفراد العائلة الذين توفوا، وعندما قاموا بمطابقتها مع الجزار تبين أن هذه الآثار تعود له. وعندما واجهوه بهذه الأدلة قام بالاعتراف بالقصة بالكامل، فقد قال لهم أنني كنت أمر بعجز مالي وأحتاج للمال، وكانت نيتي فقط أن أقوم بسرقة الأغنام التي كانت موجودة أمام باب منزل الضحية. وقد أتيتهم بالليلة الساعة 2 فجرا وأتيت ومعي سكين. فقالوا له حسنا، لماذا أتيت ومعك سكين إذا أنت تريد فقط سرقة الأغنام؟ قال لهم عندما أقوم بأخذ الأغنام لا أقوم بأخذهم وهم أحياء، بل أقوم بذبح الأغنام وهي موجودة مكانها لكي لا تتحرك وأتمكن من وضعها بالسيارة التي أتيت بها. فقال ذبحت أول خروف وثاني خروف، ولكن قاموا بالصراخ. فخرج الرجل الضحية بعدما أحس وسمع تلك الأصوات، وعندما رآني تعرف علي وعرف أنني الجزار الفلاني من نفس القرية، وبدون مقدمات قمت بطعنه عدة مرات
وقد قاومني، وبسبب هذه المقاومات جرحت يدي. وعندما انتهيت منه وجدت فجأة خلفي أمه، وقامت بالصراخ ومحاولة الدفاع عن ولدها، وكذلك رأتني فقمت بإنهاء حياتها بدون مقدمات أيضا. وعندما انتهيت منها خرج أولاده الصغار وزوجته، فقمت بإنهاء حياة الزوجة بالأول، وبعدها قمت بإنهاء حياة الأطفال. ووضعت كل الجثث داخل المنزل وأشعلت بهما النار لكي يعتقد الناس أنهم توفوا بسبب حريق وليس بسبب جريمة قتل. وبعد ذلك قمت بأخذ الأغنام بعدما ذبحتها وسلختها، وذهبت بها للإسكندرية لأقوم ببيعها هناك. وبذلك قد اكتشفوا القاتل الحقيقي الذي بسبب بعض الأغنام قام بإنهاء حياة 7 أشخاص من عائلة واحدة. فيا له من شخص حقير. شكرا لكم مشاهدي قناتنا الكرام، وإلى اللقاء.